صباح النور على كل مستمعينا الكرام وين ما كنتم، نرحب بكم في هذا العدد الجديد من برنامجكم الاقتصادي الأسبوعي إيكو جيست. رانا في الصباح وما كاش اللي ما يشربش قهوة صباح، وفي كل وقت من اليوم تخفف ضغط العمل والدراسة ونتقاسموا مع ذلك الفنجان الصغير مشاكل الحياة، واللي ما يحبش قهوة يشرب شاي. إنتاج القهوة في الجزائر، ارتفاع أسعارها، استيرادها، مشاكل هذا المجال واقتراحات الحلول وتصدير القهوة المنتجة بالجزائر إلى الخارج، هذا كله راح نتناوله في حلقة اليوم من إيكو جيست. ضيف حلقة اليوم هو متعامل اقتصادي ينشط في المجالين، عنده عامين في هذا المجال، أنشأ شركة أصبحت اليوم رائدة في إنتاج كبسولات القهوة والشاي، وكذلك هو من الأوائل الذين توجهوا إلى إنتاج قهوة خالية من السكر 100%. نرحب بالسيد شهاب باجة المدير العام لشركة قهوة الموندو. السلام عليكم، شكرا على الاستضافة هذه وشكرا على قبول الدعوة. ربي يحفظك. مرحبا بك. إذن قبل أن نبدأ بالحديث عن ربما شركة موندو، كيفاش بدأت، كيفاش تطورت، لا بأس أن نتحدث قليلا عن إنتاج القهوة. هناك تحاليل وتحقيقات في السابق أثبتت أن عدد من علامات القهوة الموجودة في السوق الوطنية مغشوشة ولا تحترم المعايير العالمية. قبل أن أطرح سؤالي، ربما ما هي المعايير التي يجب أن تتوفر في القهوة؟ دونك حنا المعايير كاين دو، كاين في لي بلوبار دي بيي او موند هو 0% سكر مضاف، كيما راهي في فرنسا، في ايطاليا، في امريكا. ومن بعد كاين كيلكو بيي في العالم لي زوتوريز موان دو 3% اللي هما لو برازيل اي لاسباني. دونك حنا في الجزائر توجهنا ليطال الجزائري توجه وقبل 3% سكر مضاف في القهوه. دونك فوالا كاين دو، كاين لي فون دو كافي 100% ناتوريل واللي اسمه قهوه، واللي فيه سكر مضاف اللي اسمه طوريفاكتو ماشي قهوه. داكور. ربما شفنا بأن هناك شركات تغش في إنتاج القهوة، كيف تفسرون هذا؟ شفت انا تاني مع منظمه المستهلك، وشفنا اللي عندها عام ونص، شفنا لا بوليميك هذيك اللي خرجت على التحاليل تاع كالكو مارك دو كافي اللي يديروا بلوس دو طو دو سكر في لو كافي. بون انا نشرح لك وعلاش لو طو دو سكر، وعلاش هاد الشركات هادو اللي يديروا بلوس دو طو دو سكر كو لا نورمال وعلاش يديروه. بون يا تو سامبلومون بروميير اسبي سي لاسبي فينونسي. على بالك باللي كتر السكر في القهوه، دونك لو كو لو بري دو ريفيان راح يهبط، دونك راح يبيع السكر بسومه القهوه، دونك سي بور غاني في لو كو. هذه وحده. لو دوزيام بوين ديرو فيه السكر سي بور نوارسير لو كافي، باسكو علاش هي القهوه تجي مارون فونسي، البن خارجه من البن بني قهوي. حنا في الجزائر انا طوندونس فهمها تاع الجزائريين قهوه كحله بزاف، سي لو سكر كاراميليزي مع القهوه هو اللي كحل هذه القهوه. ومالوغوزمون اونتر بارونتيز تساعد شي ناس، باسكو علاش دونك لو كان بار اكزومبل نشدو قهوه تاعنا كافي ناتوريل بدون سكر مضاف تلقايه مارون فونسي، ديريه مع الحليب، خلطيه مع الحليب يتكولورا، مي لازم لك ان بو بلوس كو الكافي كاراميليزي. كاراميليزي كي كحل دونك يلون رابيدمون الحليب. على هاد الهضره اللي الناس تقول لك اقتصاديه وكذا وكذا، دونك هذا سي الدوزيام فولي، يساعد اللي يخدموا كاراميليزي باسكو ينورسي لو كريم فاسيلمون، دونك اون كونسوم موان. الحاجه الثالثه وهي تاني حنا اون طونك ناتورال ما تساعدناش، لو سكر سي اون دروغ المخ الانسان. دونك كل ما دير السكر المخ تاعك يولي يبحث على هذيك القهوه اللي فيها سكر. كاين بزاف ناس يقول لك نشرب كافي هذا، علاش هذا؟ لا على جال القهوه باش يحبس راسي وكذا. هي نو، المخ تاعو يحوس على لو سكر اللي كاين في هذاك لو كافي. يعني الادمان هو ادمان سكر، ماشي قهوه. وي ادمان سكر. طيب القهوه التي نشربها في المقاهي او يشربها الجزائريين في المقاهي، هل تحترم الشروط من ناحيه الانتاج؟
Donc entre parenthèses c'est au contrôle de faire leur boulot ويشوفوا حنا on n'est pas là تما pour contrôler. On sait ce qui se passe في السوق وعلى بالنا باللي الناس ما تحترمش. دايوغ انا نقول لك كاين حسابات لوجيك وين كي تشوف سعر القهوه كي تسقسي يقول لك شريتها بتال سعر تفهم باللي محال تكون قهوه باسكو حنا نشرو كافي من لابورس نستوردوه وتما عندنا توت لاشين. انا اوتوماتيكمون كي يقول لي شريتها نعرف باللي محال سعر هذاك سعر قهوه وحده باسكو يا با كو لو سكر يا دوطر اديتيف اللي راهم يكونوا في اللي هم يخلطوهم في القهوه. مالوغوزمون سي تري دونجرو بور لا سونتي. والمشكل الكبير هو توجور انا ندور نولي الوعي المستهلك. نحب المستهلك اللي كيشري حاجه يقراها. دونك حنا هاو المشكل اون دو غران كونسوماتور دو كافي هنا en Algérie مي دو موفي كونسوماتور. ما نعرفوش نستهلكوا القهوه. نستهلكوا قهوه بكميات كبيره مي ما نعرفوش نستهلكوا. ما كاش ثقافه تاع استهلاك صحيح تاع القهوه. ربما هذا نتحدثوا لو يروح يشري إنسان قهوة علبة لكن لما يشريه من المقهى ربما البن الذي يباع المقاهي هل يحترم شروط السكر والتحميص إلى آخره؟ دونك في المقاهي نقول لك بلي ابوبري سي لو ميم بروبليم. حنا نشوفوا دي مود دركا هنا جدد تريش قلت لك يديروا السكر ولا يديروا دوطخ اديتيف كو لو سكر باش يهبطوا في لو كو توجور باش ينقصوا في السعر تاع القهوه في لو كو ويطلع في الربح. دونك يا بوكو داديتيف في لي كافي كون كونسوم. ربما أنت كمتعامل في هذا المجال إلى ما يعود كل هذا التمادي في الغش؟ لازم يكون إن شاء الله بلوس دو كونترول باسكو علاش حنا الاولين نقول لهم حنا ضحيه من لا كاليتي تاعنا باسكو نديروا قهوه طبيعيه بدون سكر مضاف. دونك وانا كي نكون مقابلك انت زعما ديري قهوه افيك دو سكر بسكر مضاف والكو تاعك انا تما ما نقدرش ننافسك في السوق من ناحيه السعر. دونك هذا عائق لينا. وعباك السعر تري امبورطون كاين ما نكذبوش على وحدينا درك مع لا ميني كريس كي سانستال بوفوار داشا نقص شويه. دونك بالك بلوس كافون لي جون راهم يشوفوا في السعر بالك اكثر من وقت واحد اخر زايد. فوالا. ربما حتى يؤثر على منافستكم ويؤثر كذلك على سمعتكم في السوق. نعم حنا نسيو نمدوا توجور لو ميور كافي بوسيبل. ما نهضرش غير على الناتورال باسكو علاش حنا لي كافي تاعنا نخدموهم افيك دي زوريجين ملاح باسكو جينيرالمون الجزائري يقول لك قهوه كاع كيف نو ماشي كيف تما اللي يجيب الكافي من الامريك سنترال ولا من الامريك لاتين ولا من لازي فوالا ولا اللي يجيبهم من لافريك دي كافي باد غام ماشي كيف. دونك ميم في هذه المستهلك ماشي واعي بلي كاين بليزيور تيب دو كافي كاين بليزيور كافي كاين بليزيور روسيت كاين دي زوريجين ديفيرونت كاين. دونك حنا نسيو نوعيو المستهلك اترافير لا كومونيكاسيون اترافير سكون في اون سو مومون باش ان شاء الله تكون كونسوماسيون بلو سان وصحيه ان شاء الله. ان شاء الله. ربما لو نتحدث عن المنافسه في السوق الجزائريه بينكم وبين الشركات الناشطه في هذا المجال في الجزائر مجلس منافسه غير مفعل والقوانين كذلك غائبه نوعا ما. راح نشوفوا بعد أشهر ربما سيكون هناك فيه قانون للمنافسة. كيف تقيمون المنافسة في إنتاج القهوة في الجزائر؟ تري بيان. دوك انا نقول لك كاين دو فولي دوك نفهمهم لك. انا دان كوتي نقول لك كاين منافسه كبيره دان اوت كوتي نقول لك ما كاش منافسه. بون المنافسه الكبيره اش نقول كاين منافسه كبيره اون تيرم دو نون دو مارك في السوق كاين منافسه كبيره يا بليزيور مارك فوالا يا بلو دو سونتين دو مارك كاين من كل نوع. كاين فائض تري بيان كاين منافسه كبيره فائض. ومن بعد وين لو فولي نقول لك ما كاش منافسه. حنا بيرسونيلمون اون استيم كون ا بو دو كونكورون ماشي با دو كونكورون باسكو كاين في الجزائر كاين اون بواني تاع اندستريال كي فون دو كافي ناتورال. اون ني با سول قلال بزاف مي كاين اون بواني. حنا لا كونكورونس تاعنا هي هنا اون كونكورون en termes de concurrence les concurrents تاعنا هما اللي يديروا الكافي تاع الصح القهوه ناتورال ولي كافي امبورتي باسكو انا الحمد لله هما لي زيكو تاع المستهلكين تاعنا on a un café vraiment à la hauteur
des cafés importés ici, que ce soit en café moulu, en café en grain ou là en capsule. Donc, voilà, je crois que en termes de concurrence, حنا في الدومين ناتورال تاعنا ما كاينش كونكورونس كبيره. مي في الدومين en général في النون مارك كاين كونكورونس كبيره من الطوريفاكتو، من الكافي كاراميليزي. حنا يضرنا باسكو قلت لك en termes de prix on peut pas rivaliser en termes de prix. En termes de qualité الحمد لله. دونك كاين فئه من المجتمع، كاين دي كادر، الناس اللي متقفه، الناس اللي تحوس تفهم واش هي تشري، كاين هادوك الحمد لله هنا اون بار دو مارشي مع هاد الفئه. كاين فئات الاخرين اللي كاين فئه اللي نقول لك الله غالب اللي يحوس على لو بري وكذا وكذا نتفاهموا. كاين فئه واحده اخرى اللي ماشي واعيين، يروح يشري بور لوي ان كافي اكس ولا ايغريك ولا كيف يعني منافسة كمية ماشي في النوعية. صحيح، كمية ماهيش في النوعية. حتى ربما في هناك منتجين للقهوة تقليديين، نعم. ما زلنا نشوفهم في القرى المداشر إلى آخره. الناس خضعت عليهم مفهوم بأنه هم من يصنعون القهوة الأصلية. هل هذا مفهوم صحيح أم خاطئ؟ لي دو، باسكو علاش اللي يديروا قهوة تقليدية كاينين هنا سيغ الجي يخدموا كافي ناتورال، قهوة طبيعية، وكاين منهم بزاف مالوغوزمون اللي كيف يخدموا كاراميليزي ويزيدوا لي زاديتيف وتوجور نعاودوا نولوا فوالا الغش هذا، نعاودوا نولوا لو بري، نعاودوا نولوا شويه الرقابه. فوالا. ربما أنتم قمتم بإنتاج قهوة خالية من السكر 100%، كنتم سباقين لذلك، هل لاقت إقبال؟ الحمد لله كاين إقبال، باسكو عليك واش قلت لك حنا الفئة كاين وعي دركا اون لو فوا دو بلوس اون بلوس في المجتمع، وماشي غير في القهوة، كاين تما وعي باللي لو سكر هذا يقتل، لو سكر هذا يمرض، لو سكر باسكو راني نقول لك il est dans les jus, il est dans les yaourts, il est avec des doses excessives. حنا heureusement في القهوة ما نحتاجوهش، نقدروا نشربوا قهوة بدون سكر مضاف. يعني ما كاش فرق في الذوق. كونترير كاين في الطبيعي اللي يشرب قهوه تاع الصح، باسكو في الذوق تاع الكراميليزي ماكش تشرب فيه قهوه تاع الصح. قهوه مخلطه مع السكر ماهيش قهوه. دونك ميم لو كان تجربيه وكذا تشوف فيه فرق كبير بين الطبيعي والكراميليزي. وحنا قلت لك لافونتاج باسكو لو كان نروحوا زعما في العصير ولا نروحوا في الياغورت ولا تلقاي باللي يسون اوبليجي دو ميتر ان تو دو سكر باش يخدم البرودوي تاعو. حنا اوغوزمون لانها حاجات سكري فوالا malgré que بالك avec un taux un peu élevé لازم ينقص تو. حنا في الكافي نقدروا ما نديروش اصلا كيما حنا فوالا نستغناو اصلا، ومليحه للصحه وقهوه طبيعيه تاع الصح. دونك ربما هل وزارة الصناعة والتجارة أو مسؤولين بصفة عامة طلعوا على هذا المشروع ولاقى إقبال أو يعني رحبوا به؟ واعيين، أنا نقول لك هذه واعيين بالكافي ناتورال وكذا. أنا نعطيك على سبيل المثال على مدير منظمة المستهلك حنا في جازاغرو ضرب دورة، فرح كي شاف قهوة طبيعية، شكرنا الله يبارك تما، حاجه شجعنا، حاجه مليحه. دونك ميم حنا كي يجوزو تاع باسكو انا دي كونترول في لوزين تاع ليجيان تاع لي زاناليز، الحمد لله تما يشوفوا فرق بيننا وبين واحد اخرين وين ما كاش سكر توجور يشكروا، متوعيين لهذا الشيء. حنا الوعي il est pas ماهوش قد واش انا نستناو. دونك لا يفو بلوس دو كومونيكاسيون، وهذه ماشي غير من عندنا حنا، من عندنا حنا، من عندكم انتوما، من عند فوالا لي ميديا، من عند فوالا. إن شاء الله سنقوم بالدور على أكمل وجه. ربما مؤخرا عرفت أسعار البن في الجزائر ارتفاع كبير مثل السوق العالمية تماما. كيف أثر على نشاطكم؟ كيف واجهتم هذه الموجة من الارتفاع؟ هي بون صافي ديجا كالكو موا ملي لي بريوم يطلعوا، باش نعطيك ثاني معلومه ملي مازالهم يطلعوا. دونك اونتر بارونتيز سي دو ا بليزيور فاكتور، باسكو بالك هنا مستهلك يشوف يقول لك هم يزيدوا وعلاش يزيدوا وكذا. نو حنا بون لو بروميير فاكتور سي كي يو دي انتومبيري عند لو بروميير برودكتور مونديال سي البرازيل اللي راحت لهم 30% تاع لا بلانتاسيون تاعهم. il y a toujours problème politique في لا كولومبي اللي عطل ثاني البرودكسيون، ويا يو ثاني
le deuxième plus grand producteur, c'est le Vietnam. Il y a eu aussi مشكل كورونا في الفيتنام اللي عطل تاني la production. Donc في العام هذا il y a eu plusieurs facteurs اللي اثروا على سعر القهوه. باسكو نعطيك اكزامبل. دونك حنا في جونفي لا بورس كانت $1,300 لا طن. الجمعه هذه على كلوتوري à 2400. شوفي من 1300 ل 2400 بلس دو 70% دو اوس في 11 شهر. وزاد لنا على هذا لو بروبليم لو فريت ماريتيم. كان ان بروبليم دو فريت ماريتيم هاد لاني كومبلي وين الى كوادروبلي. وين كنا نخلصوا $2,000 ولينا نخلصوا $8,000 لو فريت. زيد لو بروبليم تاني تاع لا ماتيير بروميير l'aluminium في لا بورس طلع بزاف. دونك il y a eu plusieurs facteurs العام هذا اللي اثروا في لو بري حتى ولينا اون كونترول ميم با نو بري. عبالك اوتوماتيكمون يزيدوا فوالا مي دو جور او لوندمان هاي طلعت قهوه ها لومبالاج طلع هكذا. دونك il y a eu plusieurs facteurs العام هذا اللي اثروا فريمون على لي بري وين طلعوا ومازال يطلعوا. باسكو دوك كيما حنا في لو كافي في لا بورس يوغا دي نوفيل انديكاسيون بالك ديسي مارس ان شاء الله كي يبداو لي نوفيل ريكولت. باسكو واش صرا هذا العام سي كو لا كونتيتي ريكولتي ما كفاتش العالم. il y a eu plus de demandes que d'offres. وعلاش زاد طلع ثاني لو كافي في لا بورس. دونك il y a des indicateurs اللي يقولوا بلي في 2022 ça va s'équilibrer, il y aura une مي ما نقدروش نعرفوا باسكو سي لي ا بوكو دو شوز. حتى منظمة البن العالمية توقعت أن يكون هناك نقص في القهوة هذا الموسم، والموسم القادم ربما يكون فائض في محصول القهوة ب 2.01 مليون كيس. فوالا دونك هاد لاني كيما فوالا جو زي اكسبليكي كاين نقص. سي بور سا اللي طلع لي زانديكاتور باسكو علاش ميم واش قالوا بور الفائض وكذا سي توجور دي زانديكاسيون بورسيير ما كاش حاجه رسميه. فوالا حاجه رسميه نهار تبدا لا ريكولت باسكو كيما لي زانتومبيري بيرسون نيت على لابري كيما لي بروبليم جيوبوليتيك on sait pas ce qui peut se passer. كيما البروبليم كورونا on sait pas ce qui peut se passer. دونك رانا ان شاء الله حابين ان شاء الله يكونوا زانديكاسيون ريال او موان يعاود يتكلم شويه السوق العالمي. من اي بلد تجيبوا القهوه؟ حنا on a plusieurs pays donc parce qu'on ramène des arabicas من l'Amérique centrale et l'Amérique latine و les robusta تاني نجيبوا من الامريك نجيبوا شويه من لازي. voilà des robusta des arabicas et des robusta. voilà داكو. طيب راح نتحدثوا على طريقة إنتاجكم للقهوة في الجزائر وكذلك مشاريع تصديركم بعد هذا الفاصل الموسيقي. عودة إليكم مجددا مستمعينا الكرام دايما في برنامجكم الاقتصادي الأسبوعي إيكو جيست. إذن دايما مع ضيفنا الكريم سيد شهاب باج مدير شركة قهوة الموندو. ربما إنتاج كبسولات القهوة في الجزائر حاجة جديدة، وربما كانت فقط كبسولات القهوة الأجنبية لتكتسح السوق الوطنية. كيف استطعتم فرض منتجاتكم في السوق الجزائري؟ Donc c'est vrai que la concurrence les premiers c'était les capsules européennes et كانوا يدخلوا لهنا الجزائر. Donc on a vu même l'engouement تاع les consommateurs algériens. Ils sont allés vers la capsule, ou استهلكوا la capsule, même في المقاهي ولاو les capsules, les salons de thé. Donc كان intérêt la capsule parce que c'est un gain de temps, c'est un café frais, c'est un café voilà rapide à préparer et tout. Donc دخلنا في le domaine à la capsule. Donc domaine à la capsule, on a fait des formations, on a fait des recettes, on a élaboré notre stratégie avec des Italiens. Donc, alhamdoulilah, on a réussi à avoir une capsule hermétique. La capsule, elle est très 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 compliquée, mais c'est comme le café moulu. Donc la capsule, elle a les bonnes recettes pour avoir le bon goût. Avec c'est 6 grammes, mais c'est 250 grammes. Une capsule, elle a le bon emballage en termes de matière dans la capsule. Un bon opercule, les températures pour garder la capsule مغلوقه ما يخرجش منها الهواء ما يدخلش منها الهواء parce que l'ennemi تاع le café c'est l'oxygène. Donc on a réussi à faire une capsule اللي ما يدخلهاش l'oxygène اللي elle garde la saveur تاعها des mois et des mois
On réussit à faire, alhamdoulilah, aussi des recettes mlah, alhamdoulilah, qui n'ont rien à envier les marques européennes. Consommateurs, ils sont très satisfaits le café Tana. On a d'ailleurs ciblé le plus grand nombre de consommateurs. Par exemple, on a fait le café Tana, café en capsule, on a 8 les gammes. On a des cafés forts, robusta, on a des arabicas, on a des arabicas de différents pays, différentes saveurs. On a des mélanges arabica robusta. Ou récemment, on a le thé en capsule, donc une nouvelle gamme. كيف 100% naturel. Donc le thé تاعنا تقدر تحلي la capsule thé اللي خلاتيه حشيش. Donc c'est pas de la poudre ou des produits chimiques. Donc كيف tout en naturel. Même la capsule on l'a bien réussi la capsule de thé. والحمدلله عندنا استجابه من عند الكونسوماتور très positif. On reçoit des messages يشكروا la capsule وحاجه مليحه. حاجه مليحه تفرح. الحمد لله بالتوفيق. إذا ربما لو نحكيو شي على مصنع وشركة كافيه الموندو، واش ديروا، شحال عندكم من عامل، كيف كانت النشأة؟ Donc نبداو من le début من النشأة. Donc on voulait rentrer dans le domaine agroalimentaire. Donc pour vous dire, هذا c'est le premier projet. On a encore des projets, on va en parler tout à l'heure. Donc le café طحنا فيه par amour. Le café, نحبوا الكافي، الحاج أنا. Donc les gens on aime bien le café. On est des amateurs de café. On ne trouve pas de bon café en Algérie. Donc, on consommait voilà, du café importé et tout. On s'est dit pourquoi pas faire des قهوة في الجزائر. وشنو ماشي كيما قهوات الأخرين. On voulait faire les choses différemment. قهوة طبيعية. أنا باش نقول لك on a remarqué ça من الاول وحدنا ومن بعد درنا ابحاث وشفنا باسكو الحاج يكونسوم بوكو دو كافي ويلي ديابيتيك دونك يكونسوم كافي يطلع السكر تاعو سا اريف ا بلان جون دونك دخلنا في لو كافي حوسنا نفهمو وشفنا اكتشفنا هذا الكاراميليزي اي تو دونك on a décidé de faire du café naturel تما ندخلوا لاغو اليمونتير مبوابات القهوه on a fait différemment parce que même la méthode تاعنا ماشي كيما les méthodes الاخرين. Donc, bon, on importe le café vert, on achète de la bourse. On fait la torréfaction en naturel. نرحيو القهوة تاعنا. ومن بعد حنا la différence صراحة حنا on emballe le café directement. عندك les concurrents اللي يديروا الكافي sous vide كيفاش يخدموه يطيبوه يرحيو ومن بعد يخلوا le café pendant 24 ولا 48 heures باش يخرج le CO2 يديغازي. كي ترماركي بالك من داك تلقاي un sous vide مطرطق ايه ما ديغازاش اسي دونك il le laisse à l'air libre يخرج لي غاز تاعو. هنا المشكل وين يصرى دونك يخرج لي غاز ويدخل الاكسجين كي يدخل الاكسجين يلوكسيد لو كافي. هنا سي ليفي انفيرس وراي ديغازي بصح راهي اوكسيدا ماشي مليح القهوه. دونك واش شفنا avec des partenaires européens اللي ça se fait déjà en Europe ما نقولكش on a inventé ولا جبنا لو بروسيس هذا ce qui fait qu'on mord la mouture on emballe directement. Ou le paquet تاعنا vous remarquerez que fait هنايا une valve. وهاد la valve elle est monodirectionnelle. Donc فيها اتجاه واحد تخرج ما تدخلش. Donc le café كي يكون هنا يخرج CO2 تاعو من هاد la valve. والO2 ما يدخلش باش يوكسيديها. Donc on garde un café frais والديغازاج يصرى داخل voilà داخل le paquet. Donc هنا l'avantage تاعنا c'est que notre café reste frais grâce à cet emballage ou à cette valve monodirectionnelle. جميل. بديتوا هذا المشوار منذ سنتين. فوالا سنتين. كيف كانت ربما خطواتكم نحو البدء بالاستثمار في هذا المجال؟ بون بدينا عندنا احنا on a construit l'usine تاعنا في كاليتوس. On a d'autres sites inchallah pour le futur à construire. Donc بديناه avec l'idée الاولى كانت في la capsule. Donc on a installé l'usine, on a commencé à faire que de la capsule. Donc parce que même donc les gens beaucoup يعرفونا غير بلا capsule. Parce que ما بديناش le moulu وكذا. On a vu بلي الحمد لله elle a réussi شفنا تجاوب et tout. Donc on est entré dans le café moulu toujours naturel. عندنا là 250 grammes, عندنا moulu en grains 1 kilo. ومن بعد دخلنا تاني aussi في la gamme professionnelle.
ce qui est entreprise, hôtellerie, voilà. La gamme professionnelle, c'est les gros formats. C'est 1 kg, 3 kg, 5 kg, le grain, le moulu, voilà. Donc, voilà, pour agrandir la gamme Tana et toucher un maximum de voilà, de clients. وبالنسبة للشاي La taille, c'est très récent, très récent. Donc, chez Fnab, il y a un manque sur le Jazaïrien de marques locales qui font du thé en capsule. La taille qui dit tu fais la taille les paquets, il y a beaucoup, il y a de la concurrence. Mais le can زعما نقول لك اعطيني un thé en capsule, ما تلقايش Lipton, c'est toujours de l'importation. Donc شفنا هذا le manque, on a étudié ça, شفنا بلي كاين حل باش نديروا un thé de qualité en capsule هنا en Algérie. Sinon لو كان انا ما سينا ما دخلنالوش وكان ما درناش لي زيسي وما كناش سور. دونك درنا لي زيسي شفنا باللي يا فريمون موين دو sortir un thé de qualité. بديناه récemment, donc on a fait un thé vert à la menthe. Ou avec le temps جاي نديروا un thé gingembre, un thé rouge. Donc inchallah c'est des جزائرية. Bien sûr, جزائرية qui vont venir بالعقل. Donc طيب شحال من عامل في مصنعكم؟ Bon, donc en ce moment, on a à peu près une quarantaine d'ouvriers l'usine. Inch'Allah, on aspire à recruter beaucoup plus 2022, Inch'Allah. Parce qu'on est en extension, on va l'usine, on va amener du nouveau matériel, Inch'Allah. تكبروا بمعنى تزيدوا الطاقة الإنتاجية الطاقة الإنتاجية نعم. ولا تديروا منتجات أخرى؟ هي bon في l'usine هذه نزيدوا الطاقة الإنتاجية pour faire toujours du café naturel et du thé. المنتوجات أخرى إن شاء الله راح تكون d'autres sites هنا في ألجي. on va aller إن شاء الله احنا toujours نروحوا اسمها بالقلب. كاين d'autres produits qu'on aimerait faire. Prochain, ça sera Inch'Allah une chocolaterie. ما حابين ندخلوا في chocolat de qualité aussi. Parce que علاش تاني c'est à peu près ما نقولكش كيف mais c'est à peu près le même process. Avec c'est comme le café, avec نجيبوا le cacao, on le torréfie, نرحيوه. Donc c'est à peu près le même process. Donc alhamdoulilah, on maîtrise très bien le café. Donc on va essayer de maîtriser autant Inch'Allah le chocolat dans العوام الجايين إن شاء الله. طيب كم من ولاية تغطوها؟ Donc en ce moment, on est à peu près sur minimum entre 15 et 20 wilayas. اللي رانا déjà حاضرين فيهم. Surtout les grandes wilayas. Alger, Tizi, Tipaza, Boumerdès, Blida, Orange, Lef, Constantine, Stif, Batna. Surtout parce que c'est ça. Donc on est en train d'augmenter la couverture Tana. Et elle commence par les grandes wilayas. Voilà, par nos distributeurs. Donc on commence par les grandes wilayas ونهبطوا ان شاء الله بالعقل ان شاء الله حتى نوصلوا une couverture maximum ان شاء الله. طيب نتحدث ربما قليلا على المشاكل والعراقيل وما اكثرها بالنسبه للمستثمرين. ربما الكثير من المنتجين المحليين يشتكون من ارتفاع اسعار التغليف والتعليب التي ارتفعت في العالم ب40%. هل واجهتكم مثل هذه المشكلة؟ نعم واجهتنا ورانا نواجهوا فيها. ما نكذبش عليك يورا encore pas plus tard que la semaine dernière on a des augmentations parce qu'on dépend على بالك في l'emballage. Déjà le problème الاول c'est que l'aluminium طلع في la bourse. هذيك نشوفوا فيها وزيدي ما واش حكينا مع le fret maritime et tout. Donc l'emballage طلع بزاف. Donc كيما حنا on utilise du triplex. Donc c'est du PET, PE et de l'aluminium. طلع ومازال يطلع. Donc on subit les augmentations. Malheureusement, c'est des matières premières, on est obligé de les importer. Même les fabricants في الجزائر اللي يخدموا le triplex et tout, ils dépendent toujours de la matière première. Donc l'augmentation تكون. Ou donc il y a un problème, c'est les faits, l'augmentation, c'est un problème de disponibilité. Donc même la disponibilité elle est là. Donc bon, on s'adapte. Même à l'importation, la disponibilité elle est là au Saïba. Donc on s'adapte. On faisait des prévisions à 6 mois, donc des prévisions à 1 an le four. Donc on s'adapte, c'est ça, c'est la gestion. باش ان شاء الله
ما نكونوا شامبان. ربما لماذا لا تتوجهون نحو شركات تغليف وتعليب محلية؟ كاينين شركات تاع تغليف دونك كاين وين on a essayé l'emballage ici en Algérie. On le fait بصح en petite quantité ou كيف c'est un problème تاع disponibilité ما كاش. Donc même هما قلت لك les fabricants هنايا ils dépendent de l'importation. Donc même هما ils sont pris au piège. récemment même هنا متعامل كبير تاع l'emballage راني معاه في روطار تاع 60 jours ومازال. ومام دوك يولي كيقول لي ما نقدرش نزعف عليه باسكو جو سوي او كورون جو سي سكي سباس وعلى بالي باللي لا غالب سي مونديال. ربما الحكومة مؤخرا في قبل سنتين على ما أظن توجهت إلى تشجيع التغليف الورقي، شجعت الخبازين إلى آخره. هل ربما تتوجهون أيضا إلى هذا النوع من التغليف؟ احنا on aimerait bien mais en termes techniquement ما نقدروش وعلاش باسكو القهوه كي تكون في لومبالاج بابي كرافت ما تشدش لا سافور تاعها والاكسجين يدخل. حنا وعلاش لو تريبلكس يعاوننا. لو تريبلكس ما يدخلش الهواء ميم افيك لا سودور تاعنا اي تو. دونك لو كافي راهو دون ان انفيرونمون اليمونتير والهواء ما يدخلش ليه دونك يبقى ان كافي فري. لو تريبلكس لو كرافت باغ كونتر لا ما يشدش لاغوم تاع لو كافي. دونك لو كرافت بالك مخدوم بور دوت برودوي كي تقولي لي بالك الخبازين الخبز وكذا راني داكور معاك مي بور لو كافي نو باسكو بالك يشد لك نهار ولا يومين مي با بلوس. وحنايا كي شتي القهوه في لي زيتالاج لو ريستي دي سيمين دونك اون بو با se tourner vers le papier craft حاليا. طيب من مشاكل الإنتاج والتغليف إلى التوزيع والتسويق، هل واجهتكم ربما بعض المشاكل في شبكة التوزيع وكذلك التسويق وفرض منتجاتكم ربما لدى البائعين؟ نعم لي ديفيكولتي كاينين دائما. حنا كيما في لو سونتر هنا سور لو سونتر نقول لك الجي بليده تيبازا بومردان سي تو نديرو حنايا بلا فلوت تاعنا نديرو حنايا. في لي زوت ولايا on a des distributeurs اللي font la distribution. بون المشاكل هما مشاكل سوق كيما كاع الناس على بالك مع قلت لك الازمه وشويه سي pouvoir d'achat نقص سي ان بو بلو ديفيسيل مي اون تيرم دو ديستريبيوشن نو الحمد لله. دونك كي مع لي ديستريبيوتور كي هنايا سا سباس بيان par le canal تاعنا ديريكتومون ولا par des canaux de distribution donc ça se passe bien. بالك لا بتيت ديفيكولتي بالك العائق اللي كاين هو سي الماتيريال رولون اللي رانا نتلقاو صعوبات باسكو علاش انسان توجور مع تافونسي الخدمه يحب يكبر لا فلوت تاعو ويزيد دي فييكول اي تو هادي سا نوزا بلوكي كي حنا كي لي ديستريبيوتور تاعنا. دونك كاين عائق هذا ان تيرم دو ماتيريال رولون. ان شاء الله سا فا سارونجي اون 2022 يقولوا بلي ان شاء الله يكون فيها خير ويكون فيها الماتيريال. On espère إن شاء الله. من التسويق المحلي نروح للتسويق الدولي. ربما تعولون اليوم على تصدير منتجاتكم إلى الخارج. من هي البلدان التي عرضت عليكم شراء المنتجات؟ هي bien sûr on aspire à exporter plus que ça. Inch'Allah, ça se fera en 2022 parce qu'on est en négociation avancée avec plusieurs متعاملين étrangers. وين كما قلتي لقينا الإقبال avec من داك ماشي وين تحب انت تجيك فوالا اكزامبل سور عندنا نتعامل مع عراقي اللي راح يمثلنا في الموين اوريون اللي عجبو البرودوي اللي دا البرودوي سي اي تو. دونك on a fait un contrat avec un représentant في البلدان العربيه اللي va voilà lui distribuer كل من سوريا لدبي. دونك il y a des marchés à l'export. وحنا لافونتاج كي نشوف نلقاو متعاملين هكذا سي كو تخدم مع واحد من تما الى بلوس ليكسبيريونس للمارشي تاعو ليكسبيريونس كون با للمارشي عرب كون با بور لانستون. دونك سي بيان دو كومونسي افيك كالكان اللي فوالا اللي عنده ليكسبيريونس دو مارشي عرب اي تو بور بيان افونسي باش نسيبليو مليح لي بيزوان تاع شاك مارشي. بالك القهوه هنا برك في الجزائر وعلى كل بلاصه كيفاش يشربوا القهوه. دونك ايماجيني البلدان خارجيه. دونك pour bien s'adapter باش bien نوالفوا لو مارشي et tout
وكاين تاني دي توش فير دي مارشي افريكان هنايا عند جيراننا. ربما أنكم أنتم منتجو القهوة محظوظون لأنه القهوة مستهلكة عالميا، يعني ما كاش سوق على حساب سوق. صح، هي القهوة مستهلكة عالميا. حاجة نقدر نقول لك حنا اون بو ميم اكسبورتي اون اوروب. حنا لافونتاج اللي عندنا حنا هنا في الجزائر هو كو بارابور لي بيي اوروبيان، علاش نقدروا ندير لهم دي بار دو مارشي، عندنا لا مان دوفر هابطه على دوت بيي اوروبيان، وعندنا سعر الطاقه ثاني هابط. بالك حنا اون يوتيليز بوكو دو غاز بور لي طوريفاكتور، بوكو دالكتريسيتي بور لي ماشين اي تو. حنا واش الفاتوره تاعنا تاع كومباري ان برودكتور اوروبيان ولا امريكان ولا راهي بزاف هابطه. دونك وعلاش لو كو تاعنا يقدر يكون هابط ونقدروا نكونوا كونكورونسيال ا دي برودوي اوروبيان اون تيرم دو كاليتي اي اون تيرم دو كو. حتى ربما أنه أوروبا تعاني الآن من أزمة طاقة. نعم، فما تقدروا تستغلوا هذه الفرصة. نقدروا نستغلوها. فوالا هذيك هي. دونك سي بور سا كو نهضروا صح كو فوالا عندنا دي كو بوكو بلو با ليهم اللي نقدروا نربحوهم ونفوتوهم في لي بري دو ريفيان. وحاجه جديده بالك اللي ما كانتش درك اون بو ميم لي كونكورونسي اون تيرم دو كاليتي، باسكو فريمون بالك ماهيش كيما بكري. درك كاين دي اندستريال اللي واعيين اللي يديفلوب سون سيس، اللي درك اون كوتوا لي زوروبيان رانا نشوفوا رانا نتعلموا بزاف منهم اي تو لي ماتنون اون بو لي كونكورونسي ميم من ناحيه الجوده. طيب ربما الوقت لم يتبقى كثيرا، اي اضافه او نقطه حبيت تهدر عليها؟ النقطه احنا نحب نهضر على لو برودوي تاعنا بين قوسين. اون ان برودوي دو كاليتي، قهوه طبيعيه. انا نقولها بزاف باسكو اوني فيكتيم من هاد الحاجه مليحه. تسمى باكي تكون عندك حاجه مليحه وفهمتيني وبيها لي شويه تسمى تعطل مع لا كونكورونس سا تفي مال. دونك عندنا قهوه طبيعيه. انا حاب ان شاء الله الوعي يوصل ان غران نومبر دو بيرسون. الوعي هذا سي دو كونسومي ان كافي ناتوريل سون سكر اجوتي. انا مانيش طبيب باش ندخل لك ونقول لك لي ميفي تاع السكر في القهوه هذيك. جو ليس فوالا لي جون ولا الاطباء هذيك يدخلوا لهذا السوجي تاع الكاراميليزي وتاع لي دونجي تاع لو سكر. نروح لك معليش من طريق تاع قهوه تاع اماتور دو كافي يشرب قهوه طبيعيه 100% قهوه. حنا درنا ليكسبيريونس افيك بلوزيور بيرسون وجانفيت الناس اللي تسمع دير ليكسبيريونس. كاين بزاف وعلاش يكون يشرب قهوه يقول لك راني مليح هذيك كاراميليزي. دي فوا واش يدي القهوه تاعنا يشرب قهوه تاعنا نهار يومين ثلاثه يوالف قهوه طبيعيه تاع الصح. باسكو علاش لازم تفاصي هذاك الكو تاع الكاراميليزي تاع السكر هذاك اللي يعيط لك. يوالف قهوه طبيعيه صدقيني كي يعاود يولي الكافي اللي كان يشرب فيه يحس بالفرق. يحس يتشوكا. انا الناس يقول لي انا كنت نشرب هذه القهوه ولا صح كنت نشربها. دونك يفو فير ليسي فوالا دالي فير لو ناتوريل. نتمنى ذلك. إذا وصلنا إلى ختام عدد اليوم. ربما هل في كلمة أخيرة؟ مشكورين، ربي يحفظكم. وكلمة أخيرة نقول لكم ما أنتم عاونونا في توعية المستهلك إن شاء الله فير لي ما نقولكش غير القهوة فير لي برودوي ناتوريل. إن شاء الله نتمنى ذلك وهذا واجب. إذا نشكرك سيد شهاب باج مدير شركة كافي الموندو على حضورك اليوم معنا، ونشكركم كذلك على متابعتكم لهذه الحلقة. ابقوا أوفياء، نلتقي الأسبوع القادم في نفس التوقيت ويوم موفق.